السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مستر علاء محي. إن شاء الله النهاردة هنكمل حل المسائل الخاصة بالامتحان التجريبي بالنسبة لسينيور 1، وبتمنى لكم جميعا التوفيق إن شاء الله. Example number 1. If we have L and M are the two roots of the equation x bar 2 minus 3x plus 1 equals 0. Find the value of the determinant L bar 2m, negative L bar 2, M bar 2 and M. How to find the value of this determinant? We use the scissor to multiply L power 2 times L power 2m times m will be the value of the determinant equals L power 2 m power 2 minus we multiply m power 2 times the negative L power 2 will be negative m power 2 L power 2 equals L power 2 negative will be positive، يبقى عندي هنا L power 2 m power 2 plus L power 2 m power 2. The result will be 2 L power 2 m power 2, or can be written in the form 2 L m all power 2. From the first term, L m means the product of what? The product of the two roots of the equation. L m في الترم الأول يا جماعة خدناها اللي هي إيه؟ If we have the equation x power 2، عندي هنا الإيكويشن x power 2 minus 3x plus 1 equals 0. And L, M are the two roots of the equation. Therefore, how to find the product of the two roots of the equation؟ الترم الأول كنا بناخد إيه؟ product بيبقى إيه؟ هيكون معانا the value of what? Of C over A. C over A equals the product of the equation. طيب if the coefficient of x power 2 equals 1، الكوفيشن هنا بتاع ال x power 2 equals 1، فكان على طول يا جماعة ال LM في الحالة دي اللي هو البرودكت كان بيطلع كام؟ كان بيطلع الابسوليوت تيرم اللي هو كام؟ اللي هو 1. فمعنى كده حضرتك هتلاقي ان 2 L M اور باور 2 هتطلع معايا بكام؟ هتطلع معايا 2 تايمز 1 باور 2. 2 تايمز 1 باور 2 equals كام يا جماعة؟ equals 1. then the value of the determinant will be 2. تمام؟ أفكر حضرتك الترم الأول كان عندي حاجة equation بتبقى بالشكل ده a x باور 2 plus bx plus c equals 0. دي quadratic equation كان بيبقى فيه السم والبرودكت، كان بيجيب السم اللي هو L plus M، كان بيطلع معايا كام؟ كان بيطلع معايا B over A، negative B over A. طب والبرودكت كان بيطلع معايا اللي هو LM، كان بيطلع معايا كام؟ C over A. وفي الحالة دي حضرتك C over A بيطلع مع حضرتك بكام هنا؟ هيطلع مع حضرتك ب1. ليه؟ لأن ال A هنا بكام؟ ال A ب1. تمام؟ والابسوليوت تيرم ب1، فبالتالي هتطلع معاك ال LM بكام؟ ال LM ب1. نعوض بيها ونجيب الحل على طول. طيب example number 2. If we have 2AB vector plus 2BC vector equal KAC vector, find the value of K. طيب احنا محتاجين هنا اللي احنا نوضح برسم بسيط كده. هنا A B وهنا C. تمام؟ هو قال لي هنا ايه؟ قال لي 2AB vector plus 2AB vector plus 2BC vector equals KCA vector.
واحده واحده كده. مش انا ممكن اخد هنا 2 اتش سي اف، يبقى هتبقى معايا 2 اي بي فيكتور بلس بي سي فيكتور equals k c a vector. طيب from drawing we find ab vector plus bc vector equals what? equals ac vector. يبقى هنا جاب لي الاي بي بلس البي سي هيطلع معايا بكام؟ ها اي سي فيكتور. لكن هنا في مشكله. المشكله هنا ايه؟ ان هو قال لي ان الاي بي فيكتور بلس البي سي فيكتور ايكوالز، تمام كده، ها او 2 هنا multiplying by 2 اي بي فيكتور بلس بي سي فيكتور ايكوال كي سي اي. غير لي الدايركشن يا جماعه، الدايركشن هنا مش كده. فمعنى كده ان الكي هنا لازم تبقى معايا بالايه؟ تبقى معايا بالنيجاتيف، تبقى معايا بالايه؟ بالنيجاتيف. فانا ممكن اقول له 2 هنا ها اي بي فيكتور بلس كام؟ بي سي فيكتور ايكوالز ها ايكوالز كام؟ انا غيرت الدايركشن. فانا ممكن اعمل ايه؟ ممكن هنا اخلي هنا ها كي تايمز كام بقى؟ نيجاتيف اي سي فيكتور، اللي هو نيجاتيف اي سي فيكتور. تمام؟ طيب ما انا عندي هنا الاي سي يا جماعه، ممكن اكنسلها مع الاي بي بلس البي سي. معنى كده ان النيجاتيف كي هتطلع ب 2، وبالتالي هتلاقي الكي هتطلع مع حضرتك بكام؟ بنيجاتيف 2. تمام؟ اتمنى تكون وصلت. طيب example number 3. If we have the equation sine power 2 5 plus sine power 2 10 plus sine power 2 15 and followed by sine power 2 20 sine power 2 25 up to sine power 2 90. Find the sum of this equation. طيب هنا في حاجة مهمة جدا حضرتك لو لاحظت لي كده، نركز معانا. تمام؟ قال لي هنا sine power 2 5. ساين باور 2 5 حضرتك لو اشتغلت على الايكويشن ديت هتلاقي هنا ساين باور 2 5. طيب لو عملت لي هنا ساين باور 2 5 بلس كام؟ بلس ساين باور 2 بلاش ال 90، خلينا اشتغل على 90 ماينس 5 85. يعني هخلي ال 5 معاها 85، ال 10 معاها 80، وهكذا. ال 15 معاها 75. تمام؟ ابدا من الاول ومن الاخر. تمام؟ طيب وال 90 سيبها اصلا ساين باور 2 90 بكام؟ ب 1، دي على جنب ماليش دعوه بيها خالص. طيب لو اشتغلت لي ساين باور 2 5 بلس ساين باور 2 كام؟ بلس ساين باور 2 85. تمام؟ طيب لو عملت لي بالكالكوليتر ساين باور 2 5 بلس ساين باور 2 85 هتلاقي الريزلت مع حضرتك هيطلع مع حضرتك بكام؟ هيطلع مع حضرتك ب 1. طيب ولو كملت لقيت ساين باور 2 10 بلس ساين باور 2 80. تمام؟ برضو لو اشتغلت عليها وجبت الفاليو هتطلع معاك بكام؟ هتطلع معاك ب 1. وهكذا. اللي جايه ساين باور 2 15 بلس ساين باور 2 75 هتطلع معايا بكام؟ هتطلع معايا ب 1. طيب يبقى انا كده كله تمام كده هيطلع معايا 1. عندي حضرتك ساين باور 2 5 بلس 85 ب 1. 10 بلس 80 equals 1. 15 بلس 75 هتديني 1. تمام؟ هلاقي كله يطلع معايا من هنا من الرايت ومن الاخر الايكويشن هنا هتطلع معايا بكام؟ اخد واحده من هنا واحده من هنا تطلع لي ب 1. طيب بس هيتفضل لي في حاجه، ايه هي؟ اللي هي حضرتك هتبقى ساين باور 2 45. لان ال 45 هنا يا جماعه هتبقى في الميدل بالظبط. تمام كده؟ مش هلاقيها، مش هتجيب لي، ملهاش حاجه معاها صاحبتها. فساين باور 2 45 تمام حضرتك هتعملها هتطلع معاك كام؟ هتطلع معاك 1 اوفر 2، لان ساين باور 2 ايكوال 1 اوفر روت 2. اعمل لها اول باور 2 هتطلع معايا كام؟ هتطلع معايا 1 اوفر 2. طيب ومعايا في الاخر خالص كام؟ ساين باور 2 ساين باور 2 90 اصلا بكام؟ ب 1. لو حضرتك جمعت لي كل الايكويشنز ديت هتلاقي في الاخر خالص كل السم بتاع الايكويشن ديت هيطلع معاك ب 9
and half. يبقى هنا الإجابة هتطلع معايا كام؟ هتطلع معايا الريزلت في الآخر خالص 9 and 9 and half. تمام؟ أتمنى تكون وضحت. Example number 3. If a vector equals I plus 3j and b vector equals negative 10i plus lj and the two vectors are parallel, find the value of L. طبعا لما يكونوا parallel يا جماعه يبقى احنا قلنا ايه؟ يبقى tan theta 1 equals tan theta 2 او ممكن يبقى الايكويشن هتبقى y1 over x1 equals y2 over x2. وبالتالي حضرتك لو عوضت هتلاقي هنا y1 معانا بكام؟ y1 ايه هي يا جماعه؟ اللي هي الكوفيشن اوف j هتطلع معايا بكام؟ هتطلع معايا ب 3 اوفر الكوفيشن اوف i equals 1 وهنا هتطلع l اوفر نيجاتيف 10 وبالتالي ممكن اعمل السيزرز هنا هيطلع معايا ال l هتطلع معايا 3 times نيجاتيف 10 equals نيجاتيف 30. Example number 4. If a vector equals 20i minus 15j and b vector equals 7i plus 24j and m vector equals a plus b and n equals a minus b, then which of the following is true? يا ترى m parallel n or m perpendicular to n or m vector equals n vector of the norm of m equals the norm of n. حضرتك هنا هتجيب لي الm vector عادي equals a vector plus b vector. يبقى هنا ال m equals نجيب الفاليو بتاعته plus b vector عادي تعويض مباشر مفيش اي مشكله. يبقى هعمل 20i plus 7i 20 في ال a و7 في ال b هتطلع معايا 27i and negative 15 plus 24 equals positive 9 in the direction of j. تمام يبقى هنا جبت الايه الام فيكتور. طيب let's find the value of n vector. n vector equals قال لي a minus b a vector minus b vector. طيب يلا بينا a minus b هنعمل ايه؟ حضرتك هتقول لي a minus b هتعوض تعويض برضو مباشر ما في دايركت ما فيش اي مشكله. هتعمل لي 20 minus 7 equals 13i and negative 15 minus 24 equals negative 15 minus 24 equals negative 39j. طيب انا معايا هنا الام فيكتور ومعايا الان فيكتور. تمام. طيب نشتغل عادي جدا اجرب الباراليل. تمام. اقول له هنا الباراليل هتبقى 9 over 27 هتطلع معايا لا مش باراليل وهنا هتطلع 39 over 13 لا مش بارل m1 not equals m2. طب تيجي نجرب البربنديكولر. احنا قلنا البربنديكولر لو قلت لك هنا هتجيب m1 9 over 27 هتطلع معايا ب 30 اللي هي يا جماعه سيتا شيفت تان هتعمل 9 over 27. تمام. طيب يبقى هنا 9 over 27 لو حضرتك جبت لي m1 سلوب يا جماعه equals 9 over 27 هتطلع معايا كنا نعملها سمبليفاي على طول تطلع معايا بكام؟ هتطلع معايا ب 30. طيب m2 هنشتغل عادي جدا هتعمل نيجاتيف 39 over 13 طلعت معايا بكام؟ طلعت معايا بالنيجاتيف 3. نفتكر مع بعض لما كان يجي لي السلوب m1 لو حضرتك عملت لي بقى كده هتلاقي m1 times m2 equals كام؟ equals 1 over 3 times نيجاتيف 3 هتطلع معايا بكام؟ بنيجاتيف 1. ده يا جماعه كان الشرط بتاع البربنديكولر لو حضرتك فاكر لو كان m1 times m2 equals كام؟ نيجاتيف 1 يبقى معنى كده ان هتلاقي ان الام فيكتور perpendicular to n فيكتور.
تمام. وطبعا حضرتك ممكن تجيبها بالطريقه الثانيه اللي هي القاعده اللي احنا كنا واخدينها بتاعت اكس الواي، الاكس والواي، تمام كده، تبقى اكس 1 تمام كده تايمز كام؟ تايمز اكس 1 تايمز واي 1 بلس اكس 2 واي 2 هتطلع معاك بكام؟ هتطلع معاك بنيجاتيف 1. يبقى كده احنا جبناها وعرفناها. تمام. طيب example number 5. Find the general solution of the equation 3 cotangent باي over 2 minus theta equals root 3. اول ما الاقي كوتان ومعاها باي over 2 زي ما قلت لك خلاص حولها على طول لايه؟ لتان. طيب باي over 2 minus theta lie in the first equation. يبقى معنى كده ممكن اكتب الايكويشن بالشكل ده 3 كوتان اكنسلها واخلي مكانها تان. خلاص باي اوفر 2 كده كنسلتها خالص، هتبقى 3 تان سيتا ايكوالز كام؟ ايكوالز روت 3. معنى كده ان تان سيتا ايكوالز روت 3 اوفر 3. روت 3 اوفر 3 يا جماعه ممكن اخليها 1 اوفر كام؟ اوفر روت 3. 1 اوفر روت 3. فهلاقي السيتا هنا هتطلع معايا بكام؟ السيتا بتطلع معايا بكام؟ ب 30. يبقى جبت السيتا شيفت تان 1 اوفر روت 3 بكام؟ ب 30. طب معلش هنا في حته صغيره كده. هنا دي ايه يا جماعه؟ التان طالعه ايه؟ طالعه بوزيتيف. وطالما طلعت معايا بوزيتيف يبقى مكانها فين؟ مكانها يا اما التان في الفيرست كواد يا اما في الثيرد كواد. تمام. لكن هنا في قال لي في ريمارك هنا يبقى هنا في الفيرست او في الثيرد. هو هنا عايز جنرال سوليوشن. طبعا ما ينفعش اقول له الثيتا هتطلع ب 30 كده على طول. لا ده انا هقول له ايه؟ هقول له ان هي 30 بلس كام؟ بلس باي ان زي ما اتفقنا. لما الاقي تان اكتب له ايه؟ بلس باي ان. تمام. طيب ابص عليها في التشويز عندي ولا مش موجوده؟ موجوده معانا. الاجابه هتطلع كام؟ 30 اللي انا ممكن اكتبها باي اوفر 6 بلس باي ان. يبقى هنا الانسر بتاعتي هتبقى باي اوفر 6 بلس باي ان. تمام. طيب example number 6. if a vector equals 1 3 and b vector equal 5 5 find which of the following represent AB vector. حضرتك هو قال لك هنا AB vector. تمام. طب ال AB vector انا ممكن اجيبه بشكل جميل جدا. اقول له equals B vector minus A vector. طيب ال B vector هنا كام؟ الكوردينيتس بتاعته يا جماعه in the Cartesian form from drawing we find B vector equals 5 5 minus A vector معانا كام؟ x coordinate 1 و y coordinate كام؟ coordinates ب 3. طيب let's find AB vector. هيبقى 5 minus 1 equals 4 and 5 minus 3 equals 2. يبقى هنا الاي بي فيكتور طلع معايا كام يا جماعه؟ 4 2. from drawing we find يبقى هنا هتطلع معايا الاجابه تبقى معايا دي. تمام. اللي هي ممكن اكتبها بالشكل دوت. هتبقى معايا اهي مرسومه كده. حضرتك هنا دي 4 ودي كام؟ وهنا دي كده 2. فهنا الفيكتور هنا هيبقى كام؟ هيبقى 4 و2 اللي هي الإجابة اللي احنا جبناها. تمام؟ طيب example number 7. if zero matrix or its order 3 times 3 then the number of its element. طبعا هنا يا جماعة zero matrix وقال لي الاوردر بتاعها 3 times 3. فطبعا بكل سهولة حضرتك هتعمل لي كده اهي الاو ماتريكس equals يبقى هي كلها zeros. هو قال لي 3 times 3 يبقى عندي 3 columns and 3 3 rows. يبقى هنا الاليمنت هيطلعوا بكام؟ يبقى number of elements equals 9. يبقى number of elements equals كام يا جماعه؟ equals 9. يبقى هنا number of elements هتطلع معانا بكام؟ هتطلع معانا
9. تمام. Example number 8. If A determinant A equals 5 sine 5 theta, sine 5 negative cosine 5 theta, cosine 5 theta, and sine 5 theta. How to find the value of this determinant؟ طبعا هنا بعمل السيزر عادي، فحضرتك لو اشتغلت زي ما احنا متعودين اهو. تمام. احنا بنعمل ايه هنا؟ قال لي ساين 5 ثيتا، وهنا كوزاين 5 ثيتا، وهنا نيجاتيف كوزاين 5 ثيتا، وهنا ساين 5 ثيتا. فكر حضرتك كنا بنعمل ايه؟ بنعمل السيزر كده عادي وكده عادي، وبعمل ده ماينس ده. فهنا ساين 5 ثيتا تايمز ساين 5 ثيتا هتطلع معايا ساين باور 2 5 ثيتا، ماينس نيجاتيف تتحول لايه؟ لبوزيتيف، يبقى بلس كوزاين باور 2 5 ثيتا. تمام. طبعا حضرتك هنا ساين باور 2 5 ثيتا بلس كوزاين باور 2 5 ثيتا، طبعا حضرتك كل ده هيطلع معايا بكام؟ هيطلع معايا ب 1. يبقى كده جبت الإجابة، طلعت معايا بكام؟ طلعت معايا ب 1. تمام. طيب example number 9. How to find the measure of angle C. measure of angle C. تمام. بكل قال لي to the nearest degree. طبعا C احنا ممكن هنا نستخدم ايه؟ ممكن نستخدم الساين رول. ليه؟ لان معايا او التان رول، لان معايا opposite مع adjacent. يبقى اقول له ساين ثيتا او ثيتا equals shift tan negative 1 7 opposite over adjacent 5 over 7. تمام. هتلاقي الثيتا طلعت معاك بسهولة جدا، ما فيهاش أي مشكلة. Example number 10. All the following are unit vectors except what؟ طب unit vector حضرتك عارف اليونت فيكتور يبقى لازم النورم بتاعت اليونت فيكتور equals 1. دايما النورم of the unit vector equal كام؟ equals 1. حضرتك هتجرب لي. تمام كده. we find the norm of first vector. يبقى النورم بتاع الفيرست هيطلع معاك كام؟ 1 باور 2 بلس 0 باور 2. يبقى اول واحده معانا A the norm of the first هتطلع معايا بكام؟ هتطلع معايا ب 1. طب والنورم بتاع second vector 0 باور 2 سكوير روت اوف 0 باور 2 بلس نيجاتيف 1 باور 2 برضه هتطلع معايا بكام؟ ب 1. طيب لو جربت لي كده اللي هي C سكوير روت اوف 1 باور 2 بلس 1 باور 2 هتطلع مع حضرتك كام؟ روت 2. يبقى ده ماله يا جماعه؟ النورم بتاعته طلعت ايه؟ روت 2 not equals 1. يبقى ده مش يونت فيكتور، لان الرول بتقول لي ايه؟ the norm of the unit vector تمام. the norm of what؟ of the unit vector equals كام يا جماعه؟ equals 1. يبقى هنا دي القاعده اللي احنا هنشتغل عليها، ان لازم النورم بتاعت اليونت فيكتور تطلع معايا ب 1. حضرتك لو جربت كله هتلاقي طالع معاك ب 1 ما عدا مين؟ except اللي هي C. يبقى الاجابه هنا هتبقى C.